الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل جبل لرأيته خاشعا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم والله الذي لا إله إلا هو.
الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. والضحى والليل إذا سجى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. لم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر. وأما
الليل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما